اخبزي انا بسم الله. الا ما كانش هذا الخبز الكوشة انا في الطبلة كاين اللي ما كان والو. مالك؟ الله يعطي الصحة للصبيعات اللي قدهم. ايوا حتى انت. يبقى عليه السهولة. واش نقول لك انا زاهيه الله يختيها عليا مسكينه. إيه. راه كتكافح معايا وكتكابر ملي كتفيق الصباح مسكينه وهي في ديك الكشينه. ايه. اش من حريره باللفت، واش من دويزه اللي تقافل عليها في القدرة. الله شوف الله يبرك. وتنوض اسيدي للكوشه انت مول الخير والطيب، ناض خبز مزينو. سبحانك يا عظيم. هيه. سبحانك يا عظيم وانا عاطيني فرشي. اسمع نقول لك انت اللي بغيت شت مواتنا وعيالاتنا. ايه. راهو لويز. والله ما تلقى بحالهم. ما تلقاش كيف هو الله يهديك. وتقول هيا بغيت تلعب انا. لا يخطيو علينا ولا يخطيو على الموضع فين ما كانوا. بسم الله. انت عطيتني شقيفه انا نكبر بك. كل وقول ما كلت. قول بسم الله. واخا بسم الله. وقطع الحس حيت نبدا ما كنبغيش الكلام.